السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أساتذة الأجلة وضيوفنا الأحبة والطالبات الأعزاء والإخوة والأخوات، إني أريد أن ألقي أمامكم كلمات عديدة حول الموضوع يوم الحرية والاستقلال. إننا فرحون مسرورون باجتماعنا وحضورنا في هذا الجمع الهاشد من معهد ميمونة للبنات يسراها، وبأننا نحتفل هنا بيوم الحرية والاستقلال، وفينا الطالبات خاصة والناس عامة، وفينا الأطفال والشيوخ والضعفاء والمصحون والفقراء والأغنياء، وفي قلب كل رجل منا عاطفة واحدة وغاية فريدة، وهي أن اليوم هو ذلك اليوم الذي تحررت فيه بلادنا من سيطرة الأجانب واستيلائهم، ونجا أهلها وسكانها من العبودية والذل والاستكانة والمهانة. والواقع أن كل ذرة من ذرات بلادنا نجت وتحررت من أيدي الإنجليز الغلابة وجورهم وظلمهم. إن بلادنا الهند ونحن من سكانها، وهي مولدنا ومسقط رأسنا، بها نشأنا وترعرعنا، وجاء كثير من الأمراء والحكام والملوك والسلاطين إلى هذه البلاد، وأقاموا عليها حكوماتهم وأسسوا فيها دولتهم وحكموا عليها. ولكن جاء ذلك الوقت الذي ماتوا فيه وقضوا مدتهم، وتركوا حكوماتهم وعروشهم وكنوزهم وتيجانهم وأموالهم وخزائنهم. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. وجاء ذلك الوقت على أفق الهند الذي أسس فيه بابر حاكم الدولة المغولية دولته وحكومته، ثم جاء بعده همايون وأكبر وجهانجير وشاهجهان وأورنگزيب عالمگير على عرش المملكة، وملكوا الحكومة والسلطة واحدا بعد واحد وكابرا عن كابر، وبسطوا نفوذ مآثرهم على قلوب العامة ونفوس الخاصة، وأرسوا دعائمها عليهم، وجاءوا بمآثر عظيمة لم يسبق لها نظير في التاريخ. وفي عهد جهانجير هزر الإنجليز البلاد الملكي واستأذنوا للتجارة في الهند بمكرهم ودهائهم وحيلهم ودسائسهم، وهكذا أسسوا شركة تجارية باسم الشركة الهندية الشرقية The East India Company، وأسسوا فروعها في مومباي وكولكات ومدراس، وغلبوا على أسواق الهند بهذا الطريق، وملكوا جميع التجارات والأعمال. على كل حال أيها الإخوة والأخوات، إن الذين ضحوا للهوية والاستقلال النفس والنفيس لهم قائمة طويلة فيها المسلم والكافر، ثم الذين كانوا متقدمين هادين في سبيل الحرية، والذين أطلق عليهم الرصاص وسجنوا وأخذوا السيوف والصوارم والرماح والأسنة وواجهوا جميع المصائب. هم قليل تعد أسماؤهم، فمن أولئك الأبطال المجاهدين
الشيخ حسين أحمد المدني والشيخ محمد قاسم النانوتوي ومولانا أبو الكلام آزاد والمفتي عناية الله ومولانا محمد علي جوهر ومولانا ظفر الملك ومهاتما غاندھی पंडित जवाहरलाल नेहरू सरदार पटेल सुभाष चंद्र बोस राम प्रसाद बिस्मिल चंद्रशेखर आजाद अशफाकुल्लाह खान अशफाक रोशन लाल लहरवी वगैरहुम अय्युहा الإخوة والأخوات بعدما ضحوا النفس والنفيس وبذلوا في سبيلها كل ما في وسعهم من غال ورخيص وهرقوا لها كأس الكرى وتركوا الطعام والشراب والراحة والطمأنينة حتى كل شيء أتت جهود أولئك الأكابرين والقادة والأبطال والمجاهدين بثمرات وألوان وهكذا تحررت بلادنا الهند في 15 من شهر أغسطس سنة 47 و900 من الميلاد وصنعنا ترنيمة الحوية والاستقلال التي ضحى لها قوادنا وكبراؤنا وهداتنا. فيا إخوة الوطن، اليوم يوم 15 من شهر أغسطس يوم الحوية والاستقلال الذي نحتفل به فكأنما نجدد ذكرى ذلك اليوم من سيطرة الإنجليز ونجا أهلها من العبودية والذل والهوان ونلنا فيه الثروة العظيمة ثروة الحوية والاستقلال التي ضحى لها قوادنا وكبراؤنا وهداتنا وسادتنا النفس والنفيس حتى كل شيء. أكتفي بهذه الكلمات والسلام عليكم.